Alors كما قلنا في الفيديو اللي قبل une mole de H2O renferme 2 moles de hydrogène. Donc N ou bien le mol d'hydrogène كتعطيني جوج ديال لي مول ديال H2O. دونك غادي غنعوضوها بلا ماس ولا ماس مولير ديال الهيدروجين كتساوي جوج في لا ماس مولير في لا ماس ديال الماء على لا ماس مولير ديال لو. دونك هنا تطبيق عددي وصافي. دونك بويسك عندي MH هنا غادي ندير لا ماس مولير la masse molaire في la masse ديال H2O fois 2 sur M ديال H2O. كتبقى لي ابليكاسيون نيميريك يعني 2 fois M H2O fois 1. علاش 1 حيت عندي la masse molaire ديال الهيدروجين هي 1 على 18. ملي جبنا 18 نفس الطريقه اللي لقينا بها 44 قبيله بويسك عندي لا ماس مولير ديال الهيدروجين ايكال 1 et la masse molaire ديال الماء غادي تكون 2 fois 1 plus 16 اللي هي 18. Alors باينه راه شرحتها هنايا. Déterminer le pourcentage massique de carbone et d'hydrogène. من بعد منين شفنا لا ماس كومون فورمي لا ماس دابا غادي نشوفوا لو بورسونتاج. هادوما لي كيسيون كيتحطوا في لي زيكزام كيتحط النقطه ديالهم من 8 بوين حتى ل 11 يعني هادو امور اساسيه. Alors déterminer le pourcentage massique. Le pourcentage massique du carbone عندي le pourcentage du carbone هي la masse ديال الكربون sur la masse ديال l'échantillon يعني شحال عندي داك l'échantillon fois 100. le pourcentage d'hydrogène نفس الشيء la masse ديال l'hydrogène fois 100 sur la masse ديال l'échantillon. le pourcentage massique de l'oxygène ما نقدروش نحسبوه دونك كنديرو 100 moins le pourcentage اللي ديجا حسبناه ديال الكربون زائد الهيدروجين. alors اخر سؤال كاين اللي كيتحط في الاناليز كونتيتاتيف عندي ديتيرميني لا فورمول بروت وهذه ضروريه. alors soit m la masse molaire d'une molécule CX HY Z هادو يعني كنقصدوا بهم شحال ديال الكربون شحال ديال الهيدروجين شحال ديال الاكسجين. une mole du composé renferme x mol de carbone. donc يعني واحد مول ديال واحد لو كومبوزي كيعطيني x مول ديال الكربون فيه واحد x مول ديال الكربون ما عارفاش بالضبط ولكن حنا خصنا نقلبوا عليه. داكشي علاش شنو كنديروا لا ماس ديال الكربون كتساوي ديجا عندي لا ماس ديال الكربون كتساوي x فوا لا ماس مولير ديال الكربون اللي نقدر نعوضها x في 12. علاش 12 حيت عندي لا ماس ديال الكربون هي 12. دونك البورسونتاج اللي كنا شفناه في الفيديو اللي قبل البورسونتاج ديالو هي 12 x fois 100 sur la masse molaire. لا ماس مولير كتكون ديال ليشونتيون. عاوتاني انا علاش كنقلب على x دونك غادي نخرج 12 x ايغال ا بورسونتاج du carbone fois la masse molaire sur 100. puisque كتبقى هذه عندي ملتيبليكاسيون كتولي هنا ديفيزيون وبالتالي كنلقى هذا الرقم puisque x كتساوي هادشي يعني كيبقى لي غير تطبيق عددي نابليكي الغولاسيون ندير ابليكاسيون نيميريك ونلقى x العدد ديال x شحال ما لقيت x كنحطها في لو نومبر دو كربون. عاوتاني الا لقيت y كنحطها في لو نومبر ديدروجين الا لقيت z كنحطها في لو نومبر ديال الاكسجين. une mole du composé renferme y mol d'hydrogène. كما حددنا ديال الاكسجين غنحددو ديال الهيدروجين بويسك عندي لا ماس ديال الهيدروجين كتساوي y نقدروا نديروا لها اي رمز مثلا هنا y فوا لا ماس مولير ديال الهيدروجين. لا ماس مولير ديال الهيدروجين هي واحد يعني واحد في y غادي تعطينا لو بورسونتاج h كيساوي y فوا 100 على لا ماس مولير. وبالتالي نقدروا نخرجوا هاد y من هنا غتبقى لنا البورسونتاج فوا لا ماس مولير على 100. وبالتالي كنخرج y وغادي نعوضها فين كاين الاي بالنسبه لا فورمول بروت هنا. دونك لي زانتيس x y z و t ونقدروا نلقاو حتى z سون ايزومون كالكولابل ا بارتير من هاد لا ريلاسيون اللي قلنا x كتساوي البورسونتاج ديال الكربون فوا لا ماس مولير على داكشي اللي كنا حسبنا يعني لا ماس مولير فوا 100. هنا يعني كلهم اكس كيفاش كنحسبوها y z et t كنستنتجوا منها هادشي ولا هادشي جاي اصلا من واحد لا لوا ديال بروست اللي كيقول 12 x sur البورسونتاج ديال الكربون كيساوي y على البورسونتاج ديدروجين كيساوي 14 هي لا ماس مولير ديال لازوت زد على البورسونتاج ديال لازوت كيساوي لا ماس مولير على 100. دونك كنبقى نخدم غير بهذه مثلا محتاجه باكس كنحسب 2 x sur البورسونتاج ديال الكربون كتساوي ام على 100 كنلعب بالعلاقه حتى كنخرج اكس ولا عاوتاني ايكغيك نفس الشيء. دونك هاد الريلاسيون هي اساسيه باش نديتيرميني لو بورسونتاج ماسيك ديال
ou bien باش نديتيرميني لا فورمول بروت، يعني البورسنتاج يقدر يمكنني pour déterminer la formule brute. دونك هادو هما الامور الاساسيه اللي خصنا نعرفوهم. بقى لنا كومون ديتيرميني لا ماس دو لا ماس مولير اي هاد لا ماس مولير، يعني كاينين بزاف ديال لي ميثود وغادي نتعرفوا عليهم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.